المقراص. اليوم في ضيافة الاخ البطل علي عامر. علي هلا بيك ابو فطومه. الله يرحمك علي كراده والولد الابطال. واليوم نحب ننوه لكم بصلاح كراده وسالم كراده اقتنوا بعض الحمامات المميزة من اخونا علي عامر. يستاهل. اي فذني نحب نراويكم بعض الحمام المميز اللي عند الاخ علي. ما شاء الله. هاي حفيدة الروسي. هاي طيرة اقتنوا بنات الاخ اقتنى بناته صلاح كراده، حفيدة الروسي. حفيدة الروسي. حفيدة الروسي. والام اخت النيو اولمبياد. والام اخت النيو اولمبياد. ام طيرة ما شاء الله كلش جدا جميلة وراقية، وبالخير على صلاح على ايش طير. شوفوها. ايه ما شاء الله هاي الطيرة والفحل. الفحل من علي؟ الفحل حفيد النيو روسي على العورة. ما شاء الله. والام جان روبر على كيلو. هاي طيور جدا مميزة وطيور نادرة يعني وما موجودة، قليل عندنا من عندها. وهو بالعافية على اخونا صلاح ساكت، صلاح كراده. طيور جدا جدا مميزة وبالخير والعافية عليه. ما شاء الله حمام كلش راقي. انت راقي ابو فاطمة. هذا زوج اختنا من عندهن صلاح. هذا الفحل اختنا سامي. هذا تبزير 2019. وهذا تبزير الاخ علي اختنا سالم. سالم كراده. هذا طير الاب كوبمان. الاب كوبمان مباشر حفيد الجايسون، امه اب ابطال بجنحن. حفيد الجايسون؟ اي نعم، امه وابوه للاب ابطال بجنحن عند الكوبمان. ما شاء الله. امه للطير جلاديتر، من فوق سيلفستر، من جوا جلاديتر. ما شاء الله. double جرينكس. يعني قصدك كوبمان على الجرينكس. اي نعم، الجرينكس double اقصد، يعني جد مباشر جلاديتر سيلفستر. ما شاء الله. مو حفيد الحفيده. طير كلش روعه وراقي، وبالخير عليك سالم، تستاهل. كل خير ابو حسن. تستاهل ابو حسن. هاي هذا فحل واخذنا طيره ثانية يمكن. حمام راقي ومسلالات عالمية. طيب محمد هذا حفيد وهذا طير يعني هذا حفيد الجاك بوت مباشر. على حفيد على بنت حفيده السافير. على يعني يصير حفيد الجاك بوت وحفيد السافير. طير ليو هيرمان. طير كلش راقي، حتى ما شاء الله عيونه حلوة وطير مميز. يستاهل اخونا ابو عباس. تسلم ابو. اي هاي خوش حمامات ما شاء الله. عاشت ايدك علاوي. حبيبي ويدك. وهذا ابن النيو كتل على بنت الكتل. هذا النيو كتل. هذا بناته على طيره 92 على 40,000 على اخت الكتل، صارت من نصيب اخونا سالم. ايه بالعافية سالم كراده، يستاهل كل الخير. هذا ابن النيو كتل مباشر يعني ابوه النيو كتل مو حفيد. يعني بنات هذا الطير احفاد نيو كتل حيصيرون عند سالم. والله حمام جدا يعني مو حفيد بشهادة collection، الاحفاد حيصيرون على تبزير عراقي. حمام كلش مميز، بالعافية على صلاح وعلى سالم، وعاشت ايدك علي عامر على هذا الحمام الراقي. حبيبي رحم الله والديك، من ذوقك هذا. بعد هذا اللي هاي الطيرة. هاي الطيرة هاي ابوها ابن الاولمبيات الصفرين ثلاثة. يعني حفيده الاولمبيات. حفيده الاولمبيات من الاب، امها اخت بولت. ما شاء الله طيرها ضخمة. اي ما تطير. وقويه وعصب. اي عصب. شوف فتحت حركة لانه الطيرة ما ملزومه. ما ملزومه. اي هاي البولت على الام اخت بولت full، ام واب، الام امها مباشرة. امها اخت بولت، ابوها ابن الاولمبياد، بناتها على ابن الوندر بوي صار من نصيب الاخ سالم. بالعافية عليك ابو حسن. الله يهديكم. حمام راقي ان شاء الله، مميز جدا. اشكرك. ويستاهل، تستاهل سالم، وعاشت ايدك على حبيبي. هيك حبيبي. حمام، تستاهلون حمام كل راقي. خير، رحم الله والديكم. بالتوفيق. واخوان، اي واحد يحب يقتني من هذا الحمام موجود علي. حمام بعد اكو هواي يعني. موجود، إيه، هواي اكو حمام. هاي الخانات تقدر تصورها موجود. أبو عبد اخونا الله. اخونا علي عامر، ورقمه موجود، واللي يحب يتصل عليه ويحجز. اي، اكو حمام جوا جدا مميز. هذا اللي بخاريات ابو عبد الله الخانه. هاي الجرمكس اختنا ابنها الاطفال، قبل شوية صورنا له. هذا الطير دني طيور ستيكرات دني غالبات وبنات غالبات هنا، مو بس وين علاوي؟ هذني الستيكرات. إي يعني. هذا ابو عبد الله، هذا اخوه اول national ام واب لل black، كانت هيرمان كوستر، طير طيرته حفيده الجان روبر على التلفزيون.